مرحبا بكم. من فضلكم لا تنسوا الاشتراك في القناة بالضغط على زر الاشتراك سبسكرايب، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وننتظر منكم إعجابا وتعليقا لتشجيعنا. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا مشاركته ليستفيد كل من تعرفون. هيا بنا إلى الحلقة الجديدة بعد المقدمة. مرحبا يا زينب. أهلا أخي حسن. كيف كان يومك؟ متعب جدا. ولماذا تعبت؟ من المدرسة والدروس، درسنا كثيرا ولعبنا كثيرا. معك حق، يومنا طويل في المدرسة. صحيح، لكنه مفيد يا أختي. صدقت، لكن حدثت مشكلة اليوم. وماذا حدث؟ لقد جاء المدير إلى صفنا بسبب السرقة. سرقة؟ من سرق؟ إحدى الطالبات أخذت أشياء طالبة أخرى. إيه؟ بدأت الطالبة تبكي وأخبرت المعلمة. وماذا فعلت المعلمة؟ قالت المعلمة على كل الطلاب أن ينظروا في حقائبهم. وهل وجدوا الأشياء؟ لا، لم يجدوها. فأخبرت المعلمة المشرفة التي أخبرت المدير، فجاء إلى صفنا. وماذا فعل المدير؟ سأل الطالبة عن أشيائها، فتأكد أنها كانت معها في بداية اليوم. وبعدها ماذا حدث؟ أخبرت طالبة أخرى عن السارقة. إيه؟ سأل المدير الطالبة فارتبكت، وطلب من المشرفة أن تنظر في حقيبتها. وهل وجدوا الأشياء المسروقة؟ نعم، لقد وجدوها. وماذا فعل المدير؟ أخذ الطالبة إلى غرفة الإدارة واتصل بأهلها. إيه؟ وبعدها؟ جاء أهل الطالبة وجلسوا مع المرشدة النفسية ليعرفوا سبب تصرفاتها. الحمد لله أن الحق ظهر وعادت الأشياء إلى أصحابها. نعم، لقد حزنت جدا، وحزنت كل الطالبات. لماذا فعلت الطالبة هذا الأمر يا ترى؟ ربما هي فقيرة وتحتاج إلى هذه الأشياء. لكن هذه سرقة ولا تجوز مهما كانت الأسباب. صحيح يا أخي. سنخبر أبي ليقول لنا رأيه في هذه المسألة. حسنا، هيا بنا. مرحبا يا أبي. أهلا بكم يا أبنائي، كيف حالكم؟ الحمد لله يا أبي، نحن بخير. وكيف كان يومكم في المدرسة؟ جيد يا أبي، تعلمنا أشياء جديدة. جيد، هكذا المسلم، كل يوم يتعلم أشياء جديدة. حدثت عندنا مشكلة يا أبي. ماذا حدث يا زينب؟ سرقت إحدى الطالبات أشياء من حقيبة طالبة أخرى. لا حول ولا قوة إلا بالله. وماذا فعلت الإدارة؟ أخذ المدير الطالبة إلى غرفته مع المرشدة النفسية،
واتصلوا بعائلتها. إذا لقد عالجوا المشكلة. نعم، ربما تحتاج إلى هذه الأشياء. لا يا ابنتي، هذا ليس عذرا للسرقة. السرقة حرام، وحكم من يسرق أن تقطع يده. يا إلهي، تقطع يده؟ نعم، قال تعالى: السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق، يسرق البيضة فتقطع يده، ويسرق الحبل فتقطع يده. لم أكن أعرف أن حد السرقة قطع اليد، هذا مخيف جدا. وضع الله الحدود ليبتعد الناس عن ارتكاب الأخطاء، وليعملوا بما ينفعهم وينفع الناس. فلو لم تكن الحدود قاسية لفعل كل الناس ما شاءوا، وانتشرت الفوضى، وما استمرت الحياة. فالهدف من القوانين ومن بينها الحدود تنظيم حياة الناس ليعيشوا بالشكل الأفضل الذي يريده الله لهم. وكلما تراخت القوانين وتراخت الحكومة في تطبيقها انتشرت الفوضى وزادت. فالحدود حكمة من الله لنا لكي نأمن على أنفسنا وأموالنا وأعراضنا. إذن لماذا يسرق الناس يا أبي؟ للسرقة أسباب كثيرة يا أولادي، منها تربية الأولاد تربية خاطئة، وأيضا حب التملك، فكل إنسان يحب أن يمتلك كل شيء، وهذا خلق سيء. ومن يسرق الأشياء الصغيرة تصبح السرقة عنده عادة، فيسرق بدون حاجة أحيانا، لأن نفسه تعودت هذا العمل، والشيطان يزين له هذا الفعل بحجج كثيرة. لذلك يجب أن تكون العقوبة شديدة حتى يبتعد الناس عن هذه العادة السيئة. وقد قالوا في الأمثال: من يسرق بيضة يسرق جملا. وما معنى هذا الكلام؟ معناه من يسرق القليل يسرق الكثير، لأن السرقة تصبح عنده عادة مثل المرض، فيجب أن يعالج نفسيا وتربويا ودينيا. الحمد لله أننا لا نسرق، نحن نأخذ الأشياء من أصحابها برضاهم فقط. ماذا تقصدين؟ يعني صديقتي تعطيني أشياءها وتقول هذه هدية لك. زينب، وهل تقبلينها وتأخذين هذه الهدية؟ وهل هذا خطأ يا أبي؟ طبعا يا زينب، أنتم صغار، ولا يجوز أن تأخذوا الهدايا من بعضكم إلا بموافقة الأهل. ولماذا يا أبي؟ ربما أمها لا تقبل ذلك، وربما أيضا لا تعرف ذلك. أهلها يشترون لها الأشياء وهي لا تدرك قيمتها فتعطيها للناس، وهذا خطأ. وماذا أفعل في هذه الحالة؟ يجب أن ترجعي هذه الهدايا وتعتذري منها. قد لا ترضى عائلتها بذلك ويغضبون منها، وقد يتهمونك بالسرقة يا بنيتي. حقا يا أبي؟ هذا ممكن يا زينب. يا أولادي، لا تأخذوا من أصدقائكم شيئا وأنتم صغار حتى تكبروا، لأنكم لا تعرفون قيمة الأشياء وفائدتها الآن. ولا تعطوا أحدا شيئا إلا بموافقة الوالدين. واحذروا السرقة، فهي حرام، وليست صفة السارق من صفات المسلمين. كما أن المال الحرام يحرم صاحبه من ثواب 40 يوما من الصلاة، فلا يقبل الله صلاة من أكل مالا حراما 40 يوما.
أرجو أن تكونوا قد فهمتم كلامي جيدا.